السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المهندس المعماري. أمطار غزيرة بين عين تيموشنت ووهران، طريق تلمسان. هاي مليح اليوم. هاي هذه وقيلة واسمها الملح، في الملح. طريق تزلق. راهي 5 وراهي ظلمة، راهي مظلمة الحالة. كاين واسمها هذيك زوبعة رملية، مطر déjà يصفر، راهي فيها رمل. أصحاب طرقكم.